والانتصار هكذا الانتصار. لرب الدموع استفاقت على رفرفات الحمام، وحظي على موسم اللوز يجدو أهازيج صبار يعلين. أنا من حكايا البوادي شربت الغمام، سراب يفوق المجاز المحلى بسرد الحقيقة. وضعنا معا في انعتاق الهوية، على كف وحي الملاك استقيت الضرورية في صبغ شال الوطن. ولا أكتفي بالهتافات، بل أستمد الرؤى من بكاء الثكالى على سير عقل الشهيد بين غيم الغياب. سجين أنا للجبال التي تبزغ النرجس المحتفي بالصبايا لقطف الربيع. فماذا تعد الزنازين في باحة المقتلة؟ لا تذيب السلاسل صمود المقاتل، ولا ينثني للعذابات حتى تزول الحواجز. لنعلين شعبا يضحي الإمام، يقتادنا يا صاحبي معنى خفيا للهوى في حب رجم من حجارة أرض نعلين، حيث ألقى أحمد وشم الدماء ذكرا لأطفال الشهادة. ما من إمام ينثني من ضربة يستلها جيش الشهادة، ما من إمام ينثني من ضربة يستلها جيش الحديد. هل لي من القمح الذي تسقيه دمعا في بلاد كلمتها نجوة المستسلمين؟ أنت الوحيد الكفء في سرج الحصان، أنت الطريد الملقى في درب الشهيد. ومن أنت إبراهيم كسرى الحالمين؟ ومن أنت إبراهيم كسرى الحالمين؟ ماذا تريد من لهفة المستبسلين أرض المجازات الإلهية؟ أكوت التين والزيتون من ميراث روح تقرن المعنى لإنشاد الخلود بالذود عن أرض تجاريها السنين؟ أم حصة القمح استعادت دورها في لقمة الأطفال في شح الحصاد؟ من أنت إبراهيم التحدي؟ ماردا أو فارسا يسري على حق لإحياء التصدي للجنود الخائفين خلف الجدار. يوما على حلم التفاني فيك نصحو، والأراضي حينها تغدو نصيب الحر في نعلين والصنديد في يوم النضال. لا بأس فيك السجينة نبتاع الخلافة، لا بأس فيك نبتاع الخلافة. يوم شحت جذوة الشجعان من سهل الفروسية، كنت الفارس المغوار في صد الجدار وامتطاء الريح في رسم البطولة. القصيدة الثانية هي حول شهداء نعلين. حين زارنا عادل الزيتوني من تونس وجئنا لنشترك في المظاهرة، حيث ذهبنا إلى الموقع الذي استشهد الطفل أحمد موسى، فكتبت قصيدة تتحدث عن الثورة في العالم العربي وعن تونس وعن الشهداء في نعلين وعن الثورة في تونس والعالم العربي. حطت فراشات الربيع التونسي فجرا على أحلام أبي، والعصافير غنت مواويل جور الانتظار. هنا النعناع يختال من لهفة الضيف، والياسمين استل ريحان الزهور للموكب الذي يمشي بمسرى الوجوم. لم نأخذ المعنى لإنشاد العصافير من قواميس الصغار الحالمين. لماذا إذن يبحث العدل في جذع زيتونة عن أغاني أبي في بلاد العروبة ومستقبل التونسي؟ ماذا تريد الصحاري من جفاف الربيع والواد لم يثقل الذكرى بناي السراب؟ لا ضير يا صاحبي، ليست سدى رحلة المرء السؤول. رب معزيزي وليد الطريق، دعني أحيك الكلام المر مثل الدواء السقيم. نعلين تبني على أهداب أبنائها ضيم الجدار، والثكالى تقتضي التعزية.
في معجم الملتقى عند الجدار الذي يستل ما في رؤى الفتيان من تضحية: نشتم غازا ويدعونا شهيد ليروي قصة عن دم القتلى يغطي حجر. لا بد لي من دموع المجد في الأغنية، لا بد لي من دموع المجد في الأغنية، يملي الصحاب الحجر أيقونة للسفر. لا يترك الطفل الشهيد العهد إلا برسم أبنائي على ذات الحجر. وأنا على ظل النخيل تمددت صوري من الميدان في مدن الجنوب لقوافل التحرير في صخب الربيع. وهناك بعزيزي يقول محمد، ويقول بعزيزي محمد قامتي وكرامتي لا تنتظر وجل السراب. وأنا مسمى للربيع محمد ولقوم بعزيزي وموطن أمتي. وقفت على الرصيف الآن من وهني وقلت لباعة الأزهار في المدن أراسل ساعتي في الموت من ضجري، فطاغيتي يواري باب مئذنتي ليخطف مهنتي رهنا لقوت أخي. وددت كتابة الأشعار في شجني يتيم أب أباري الريح والقتر، وحاكمنا يباري الريح والذهب يكدس مال أترابي بسحت ردا، وأمتنا تنام الليل في ألمي. محمد البعزيزي أنا، محمد أنا، كأني وحيد وحيد ورثت القوافي من الجاهليين والناصريين والفاتحين الأوائل. وحيدا وحيدا ورثت الإمام وطيب التلاوة ودرس الفراسة، وصرت انتباه الخيول لاندفاع الفوارس لقدسية الحسم في المعركة. وصرت على طريق الأندلس قمرا أعيد نباهة الواحات للحجر الذي جمع القبائل حول كعبتنا. وصرت على دروب الهند معضلة القوافل في احتكام الإبل للحدث، كأن أبي يلاقيني على جبل ويودع أمتي رهنا على كتفي. محمد البعزيزي أنا، محمد أنا، وقفت على معالي الليل والقمر، سألت عن الصواري في موازنتي، وجئت بموعد للموت في كتبي، وقلت لحارس الأوراق والشجر: عروبة أمتي تقتات من جسدي، عروبة أمتي تقتات من جسدي، لها جسدي بنار النصر أوقده. لتنتظروا إذا يا هامة الوطن، هنا سكبت يدي نفطا على كتفي، وداع محمد قد روض القدر، وآية معجزات القمح قد حضرت لتوقد شعلة الفرسان للعرب. لأختي تباعا أصلي لعرس الفتاة، زهورا جمعنا لحفل الغزال، لكل الصبايا أحاكي شذا نرجس، دربت قلبي لملح العتاب، أغني تراتيل حب لميعاد عرس، أجيد الغناء. فلا بأس هذا الفتى يا فتاتي ينادي الممات، فلا بأس هذا الفتى يا فتاتي ينادي الممات، ينادي الشهادة ويدعو الغياب. فأين الآن أنت؟ فأين الآن أنت الحلم يرويني الجمال؟ أين اليمامة وطيف الغمام؟ تطوف القبلة الأولى بأحلام الفتى ملء الخيال، وطفل في مطريق المدرسة حلمي بابن أو فتاة تعزف الألحان. ها قد تمنيت الرحيل، أختار تدشين الفراق، أدعو لساحات الملاك الأخير، أدعو لتسليم الرهان. روحي على كف تناديني تدعو لإيقاظ البراق. فاحمليني يا فتاتي على كفن، فاحمليني يا فتاتي على كفن، واقفلي درب الحنين. هامتي للبيت تسمو وجاء وقت للعتاد. فيا سادتي أعدوا الخيول الحرابة، أعدوا الدروع. قامت العرب من نوم دهر وزال السبات. ويا أمتي أعد الدموع الدماء، أعد النزيف، أعد المناديل والعين باكية، أعد المقل. فلا شيء يأتي بالتمني، فلا شيء يأتي بالتمني. نعرف الدرب نحو الجبال، نعرف الليث العرين، ونعرف الصقر الضروس. ويا أمتي أعد الجنازات التوابيت، أعدي أكفان الممات، أعد الوجوم السكون وبعض القراءات من سورة الرحمن.
شهيدا نريد المعاني لجيل التحدي، شهيدا نقول وأمي تغني لقوم العروبة، وأمي تغني لقوم العروبة. فداك الفتى يا بلاد العروبة، فداك الفتى، فداك الفتى يا بلاد العروبة، فداك الفتى. شكرا.